بتسمع الكواسر خضرت ونسل باقر لون خيط وقلت عايد تفزع الخيل الضوامر. النبي جدنا ورجانا ومن قريش العز جانا من مضر معدو كنانه عدنانيين المفاخر. احنا الشيمة احنا حشيمة من عهد كعب وخزيمة وهشيمة جف وكريمة مثل بالعالم نوادر. بالمعارك والملاحم جدنا كرر الهواشم اسألوا دخيل حاكم للدخيل احنا عساكر. البقارة واحذر احذر الذباح الموت الاحمر علي الخالع بابي خيبر قدوتنا وبهم تفاخر. سباع الابرز تشهد ان بيت جيره ما ننطهن عالفرنسي كلنا غرنا وبالحاله صارت مقابر. ذبحوا منه المثلنا احنا وبقارة جبلنا ابو عاصي ورفيع منا 29 العشاير. لا بتسمع